Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, le parcours de français de la troisième année d'enseignement secondaire. Donc aujourd'hui nous avons la page 83 et la page 84. Donc la leçon d'aujourd'hui c'est une production de l'écrit, rédiger des lettres pour inviter des bénéficiaires. إذا حنايا déjà تعلمنا كيفاش كنصايبوا une lettre d'invitation. Je comprends et je planifie. Donc, je lis le sujet suivant. Donc, هذا هو le sujet. Donc, انطلاقا من هذا le sujet, on va rédiger. Normalement, هما كيطلبوا une seule, on va choisir. ولكن حنايا on va les faire les 5. Nous avons 5 types d'invitations. Donc, vous allez inviter plusieurs personnes à assister à un débat sur l'environnement. يعني غادي تستدعي مجموعة ديال الأشخاص. منهم أصدقاء، منهم لي بارون ديال لي زيليف، منهم الناس لي سبيسياليست ديال لونفيرونمون. المهم كاع لي بارتيسيبي واللي يستافد من هذا لو ديبا هذا، في هذا النقاش هذا. دونك كاين منهم دي بارتيسيبون بينيفيسيير، بارون، دي زامي، دي كوزان ايتترا. دونك ريديجي ديفير تيب، يعني دابا خص المتعلم يكون قادر انه يصايب مختلف الانواع نتاع لي كوريسبوندونس دانفيتاسيون، يعني وكل واحد كيفاش غتتكلم معاه، وكل ادري وكل لتر خصك تكتبها سويفون داك الشخص اللي غادي تصيفط ليه لا لتر. حنايا تعلمنا وتعرفنا على الانواع ديال لي لتر، دونك خصنا نوظفوا هذا الشيء في هاد لا برودكسيون دو ليكري. adresser à ces personnes pour les inviter à assister à cet événement، يعني باش يحضروا لهذا الحدث هذا. دونك جو شوازي parmi les propositions suivantes. دونك هنايا هما عطاونا 5 ديال الاقتراحات وخصنا نختاروا واحد، ولكن انا اختاريتهم ب5 وحاولت نصايب كل واحد منهم. دونك هنايا جو في ريديجي. دونك نشوفوا شنو هما هاد لي 5 تيب. دونك عندنا اون ليتر ادريسي او بارون دي زيليف، واحد لا ليتر غادي نصيفطوها للاباء ديال التلاميذ، يعني دعوه ديال الاباء. ان اس ام اس ادريسي ا مون امي، يعني واحد رساله قصيره خصني نصيب، يعني من خلال اس ام اس، يعني رساله قصيره ما خصناش نكتبوا فيها بزاف باش نصيفطها لواحد الصديق. ان مايل بور انفيتي ان كوزان، يعني مثلا واحد ولد عمي بغيت نستضيفو حتى هو نستدعيه، دونك خصني نصيفط ليه مايل. ان ميساج ا بارطاجي سور لي ريزو سوسيو، واحد الميساج اللي خصني نلوحو في لي ريزو سوسيو، فيسبوك، واتساب، انستغرام ايتترا. دونك هذا غادي يكون عنده واحد بحال دعوه عامه. واحد لا ليتر ا ادريسي او ديريكتور دو كوليج. دونك هنايا هذا هو الموضوع. انا غادي نركز فقط على داك لا برودكسيون كو جي برودوي. دونك غادي نبداو بهذه. دونك نبداو ب اون ليتر ا ادريسي او ديريكتور دو كوليج. دونك هادشي، دونك هادي انفيتاسيون ديال لو ديريكتور، هادي غير العنوان ديال لا ليتر، اما هي ما خصهاش تكون في لا ليتر بيان سور. دونك هنايا هادشي ديجا هضرنا عليه. دونك كنتبعوا المراحل ديال لانفيتاسيون اللي سبق لينا تطرقنا ليهم. دونك هنايا هادي سي اون ليتر كونفونسيونيل بيان سور، هي رساله يعني رسميه خصنا نراسلو واحد لو ديريكتور. دونك هنايا هادي لي زادريس، هادي لادريس ديال الديسيناتور اللي هو لو كلوب ديال لونفيرونمون، هو اللي غادي يراسل السيد المدير. هنايا الكوليج بيان سور، وهنا لادريس ايميل. هنايا لا دات اي لو ليو. مسيو لو ديريكتور جمال السلامي، هذا سي ان نون شوازيناه هكا عشوائيا، سبيسياليست دو لونفيرونمون ا غابا. دونك غابا هو لو ليو. شنو هو لوبجي نتاع الرساله؟ بيان سور لوبجي نتاعها سي اون انفيتاسيون، سي اون انفيتاسيون مسيو لو ديريكتور. دونك دابا باش غادي نبدا في الرساله، من المراحل اللي كنتبعوها فاش كنكتبوا اون ليتر دانفيتاسيون. دونك اون فا كومونسي باغ انونسي ليفينمون. شنو هو ليفينمون نتاعنا؟ دونك ليفينمون سي ان ديبا. هذا ليفينمون دون لو بيت دو سونسيبيليزي لي زيليف او بروبليم. دونك هنايا وهذا الموضوع نتاعو، دونك لو ديبا والموضوع نتاعو.
Donc, la deuxième des choses, c'est inviter inviter l'intervenant. يعني الشخص اللي غادي نستضيفوه غادي نانفيتيوه. Donc, هنايا هذه هي l'expression d'invitation. Nous aimerons vous inviter à cette manifestation qui tiendra. Donc, هنايا هذه l'expression d'invitation. من بعد منها شنو كيجي troisièmement, c'est indiquer le lieu et l'heure. يعني كنحددوا له le lieu et l'heure فين خصو يجي. Donc la salle des exposés à partir de 10h du matin. يعني هو عارف لا دات. ها هي لا دات. وهنايا غادي يجي نهار يعني 30 ديسمبر. فين المكان هو la salle des exposés à partir de 10h. Donc هنايا دابا من بعد شنو خصنا في l'invitation شنو خصنا نقولو. Donc quatrièmement, dire ce que l'on attend. شنو بغينا منه. assister غادي يحضر وصافي. ما غادي انيمي، ما غادي ينشط، ما غادي يدير كونفيرونس، ما والو. دونك assister la manifestation. غير بغيناه يحضر معنا. ولا بغيناه مثلا مثلا pour animer. مثلا الا بغينا نبدلو هنا nous comptons de votre réponse pour animer cette manifestation. الا بغيناه هو اللي هو اللي غادي مثلا غادي ينشط هاد la manifestation. Donc, finalement, demandez la confirmation. بعد خصنا نطلبوا منه. Nous serons ravis de vous accueillir, monsieur le directeur. Nous prions de confirmer. كنطلبوا منه أنه يقبل ولا يرفض. وكنعطيوه لو نيميرو التليفون. دونك هنايا ولا نعطيوه ايميل ولا نقولوا له يراسل لنا يرجع لنا رسالة. وهنايا لا فورميل دو بوليتيس. وهنايا لا سينياتور ديال لو ريبريزونطون ديال لو كلوب. دونك هذه رسالة ديجا تكلمنا عليها وعندنا نموذج في واحد الفيديو بحالو تقريبا. إذا لاحظتوا يعني كيبقى نفس التلميذ غير يعرف يعني المراحل أسويفة. دابا غادي ندوزو لا دوزيام لاتر. لا دوزيام لاتر سي كوا اون لاتر. دونك عندنا اون لاتر او بارون. دونك إلا بغينا نراسلو لي بارون. دونك هنايا بالنسبة لي بارون كاين واحد شويه التشابه. هي ماشي رساله رسميه كما هو الشأن بالنسبه لو ديريكتور، ولكن كاين واحد يعني رساله ربما نسميوها نون كونفونسيونيل. يعني دونك هنا شير بارون ديليف سالو tout d'abord permettez-moi. دونك هذا لو ريبريزونطون كيهضر de vous souhaiter les bienvenus. دونك هنا les bienvenus au collège Bnotofail au nom de tous les membres du collège pour assister à un débat de l'environnement qui aura lieu le 30 décembre de l'année en cours. Nous aimerons vous inviter à cette manifestation qui tiendra dans la salle d'exposé de notre collège à partir de 10h du matin. Nous serons ravis de vous accueillir, représentants. Donc, c'est une lettre pour les parents. بالنسبة للتر سويفونت ان اس ام اس. دونك ان اس ام اس. دونك اس ام اس راح غنشوفوا بان كاين واحد لا ديفيرونس. دونك هنايا سالي كنستعملوا سكون نابيل واحد لو ريجستر. كنستعملوا واحد الريجستر يعني ماشي ضروري يكون لغوي في الاس ام اس. يعني كنستعملوا ريجستر كنقولوا فاميلي. يعني كتهضر مع صاحبك. يعني سالي كيمكن نكتبوها ديري، ولكن حتى هذه دونك اس ام اس كيمكن حيت انا كنهضر مع صاحبي مون امي ادم لو 30 ديسمبر دو لاني اون كور نوتر كلوب دونفيرونمون organisera un débat. Je t'invite d'assister cette manifestation. Voilà, donc هذا c'est un SMS يعني حيت هو رسالة قصيرة. دونك فوالا بالنسبه لهذا ان مايل بور انفيتي ان كوزان. بالنسبه للمايل كذلك كاين واحد شويه ديال. دونك هنا المايل شنو كنكتبوا هنايا؟ ما كنكتبوش لي كوردوني، كنكتبوا لادريس ايميل ديال اللي مسرب. وهنايا كنكتبوا لوبجي انفيتاسيون ا اسيستي. دونك هنايا بلا ما نكتبوا اوبجي لان هكا كيكون الايميل شير مون كوزان صلاح. Le 30 décembre de l'année en cours, notre club d'environnement organisera un débat en environnement dans le but de sensibiliser les parents aux problèmes de la pollution
c'est avec immense plaisir que je t'invite à cette je t'invite donc هنايا كنهضر مع mon cousin ماشي ضروري نستعمل la politesse. Je t'invite à cette manifestation qui tiendra dans la salle des exposés de notre collège à partir de 10 heures du matin. Sincères salutations. Donc, AK, c'est un email. هذا هو l'email donc pour un cousin. Donc, بالنسبة un message à partager sur les réseaux sociaux. بالنسبة لهذا الميساج هنا بالنسبة لي ريزو سوسيو كيكون يعني كتهضر مع الناس كاملين ما كتحددش دونك كتكتب شكون هو يعني شكون اللي كاتب هذا الشيء هذا الرسالة هذه الدعوة هذه سي لو كلوب دو لونفيرونمون دي كوليج ابن طفيل 2020-2021 donc le club de l'environnement du collège Ibn Tufayl est heureux de vous inviter le 30/12 كتحدد لا دات كتحدد الوقت du matin un débat sur l'environnement كتحدد عاوتاني الموضوع intitulé les problèmes de la pollution كتزيد ليه واحد ليماج بحال هكا كتعطي شكون هو الكونفيرونسيي مثلا شكون اللي غادي ينشط هذا لو ديبا ان كليماتولوج كتحط الا بغى شي حد يتواصل معاك من حيت هذا لعامه الناس فوالا دونك الدعوه عامه هنايا في هذه الحاله لجميع الناس دونك هادو هما لي 5 تيب دو كوريسبوندونس دونك هادو هما الخمسه ديال النماذج دونك جو رابيل هنايا لي ديفيرون تيب دو كوريسبوندونس هما هادو اذا كاين عندنا اما لتر ديال لي بارون عندنا ان اس ام اس عندنا ان مايل عندنا message à partager dans un réseau social donc ولا une lettre conventionnelle donc هادو هما كاينه lettre familiale دونك هادو هما الانواع ديال لي كوريسبوندونس وكل واحد درتي معاه لا كوريسبوندونس كدير واحد كتطبق واحد المنهج دونك لا ستركتور دو لا كوريسبوندونس شوازي دابا هنايا هما نورمالمون قالوا لينا اختار واحده هنايا في الحقيقه خصنا نختاروا غير وحده غير انا يعني طلبوا مني بعض التلاميذ انني نديرهم كاملين دونك هنايا مثلا غادي تكتب سويفون لا كوريسبوندونس اللي اختاريتي لا ستركتور يعني الا كنتي اختاريتي اون ليتر ادريسي او ديريكتور دونك سي اون ليتر كونفونسيونيل وحنا كنعرفوا شنو كنحتاجوا في لا ليتر كونفونسيونيل خصنا لو ليو لا دات خصنا les coordonnées ديال destinataire les coordonnées ديال destinataire نكتبوا l'objet نكتبوا لو كور دو لا لتر ونكتبوا لا فورميل دو بوليتيس ولا فورميل دابيل ولا سينياتور ولا بيس جوانت الا كانوا عندنا دونك هذا الشيء الا اختارينا بور ان ديريكتور ولكن الا اختارينا اس ام اس مثلا ولا مايل بالنسبه للمايل شنو غنحتاجو بالنسبه للمايل غادي خصني نكتب لادريس ايميل ديال لو ديستيناتور اللي صافط الرساله د المايل وغادي نكتب الايميل يعني غادي نكتب لوبجي غادي نكتب لو كور واحد لا فورمول في الاخر ديال البوليتيس فينال فوالا دونك لا فورمول دو بوليتيس فينال هادشي اللي كاين عندنا مثلا في ايميل مثلا الا خدينا بالنسبه لو ميساج ا بارطاجي دون ان ريزو سوسيو دونك شنو كنديرو فيه مثلا كنديرو لو سوجي لوبجي ديال ولا لو سوجي وكنحددوا لا دات اي لو ليو وكنديروا اون ايماج كما شفنا دابا هنايا دونك هنايا كنحددوا شكون هو اللي منظم لورغانيزاتور شنو هو الموضوع شنو هي لا دات شنو هو الوقت وواحد ليماج وفي الاخر كونتاكت وشكون الكونفيرونسي دونك هادو هما العناصر نتاع دونك هادشي اللي مطلوب هنايا les expressions à utiliser donc il a خديتي une formule de بالنسبه l'invitation conventionnelle بالنسبه للديريكتور غادي نكتبوا les expressions اللي استعملنا شنو استعملنا دونك les expressions اللي استعملنا هما عندنا une expression d'invitation مثلا هذه وعندنا هنايا de politesse les formules de politesse هما هادو دونك هنايا ليكسبرسيون اللي استعملنا سي اكسبرسيون دانفيتاسيون هنايا لي فورميل دو بوليتيس اللي يعني فاش كنحترموا بها المدير او الديريكتور او لانفيتا الشخص اللي انفيتينا دونك نو كونتون دو فوتر بريزونس وهنايا nous serons ravis de vous accueillir dans l'attente de recevoir دونك هذه كلها سي اون اكسبرسيون دو بوليتيس
فوالا كاين عندنا لا فورمول دابيل حتى هي هنا نكتبوها. فوالا دونك على حساب الرساله اللي اختارينا كل حاجه دابا هنا غنكتبوها سويفون اللي اختاريتي. هنايا en appuyant sur la grille suivante je rédige les documents d'invitation. choix d'une correspondance d'invitation يعني هذا هو الاختيار، كتختار واش لتر ولا اس ام اس ولا مايل ولا. respect de la structure de ces correspondances يعني المتعلم واش كيحترم لا ستركتور. لاحظتوا لي ستركتور كيتبدلوا، دونك هنايا لا ستركتور هاد لا لتر ماشي هي ديال هاد لا كوريسبوندونس مختلفه. شوفوا دابا هاد الاس ام اس عنده واحد لا كوريسبوندونس كذلك مختلفه، هذا الايميل عاوتاني عنده واحد لا كوريسبوندونس ديالو. اذا هادو هما كنسميهم لي ستركتور، لا ستركتور ديال لا كوريسبوندونس. ثم كنستعملوا دي فورمول et des expressions convenables يعني كنحترموا سويفون الرساله ولا لا كوريسبوندونس نتاعنا. دونك هذا كل ما يتعلق ليسونسييل في هاد لا لوسون هما هادو. دونك هاد لي 5 هما 5 تيب ديال لا كوريسبوندونس. يعني انت خصك تضبطهم كاملين ما تقدش تعرف شكون هي اللي غطيح لك في الامتحان، سكيفي انك تكون كتعرف كل وحده تصايبها كل انفيتاسيون. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant la production de l'écrit, rédiger des lettres pour inviter des bénéficiaires.